مساء الخير، مساء النور، مساء الفرح والسرور عليكم حنوناتي. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس ان شاء الله، نتوما والعائلات ديالكم ولوليداتكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا في اتم الصحة والعافية يا ربي. اول حاجه نبداو بها la vidéo نتاعنا، نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة وازكى السلام. وصفتنا لنهار اليوم حنوناتي، جيتكم فيديو بزاف شباب وجبت لكم تحلية شابه شابه شابه، هايلة وخفيفة وظريفه، يعني في 5 دقائق توجديها تجي اروع مما يكون. ونبداو في الوصفة ان شاء الله تاعنا على بركة الله. واش عندنا في المقادير؟ عندنا زوج كيسان تاع الحليب، يعني ما يعادل نص ريتله تاع الحليب حنونتي. عندي زوج كيسان تاع الحليب، paquet flan بذوق شوكولا، ربع مغرفات تاع السكر حنونتي. وانتي يا وليداتك كي ما يحبوش الحلاوة بزاف، يعني ديري غير زوج مغرفات. انا وليداتي يموتوا على الحلاوه، كون نقص لهم مغرفه ينتبهوا لي، يعني نقصت لهم مغرفه، يعني يحبوا الحلو بزاف، لذلك ندير لهم 4 مغرفات سكر. وانتي يا حنونتي الا ما تحبيش يعني السكر بزاف، ديري غير زوج مغرفات، يعني نقصي في الحلاوه. ودرت مغرفه تاع الكاكاو وزوج مغرفات يعني تاع la maïzena. نخلطوا بارد في بارد ونديهم للنار يعقدوا حنونتي. هكذايا نخلطوا بارد في بارد ونديهم للنار يعقدوا كما نقولوا flan ولا كريمة هكذا يا حبوباتي. واللي وصلت هنا معايا نقول لك حبيبتي وحنونتي واختيتو، ما تنسايش تفرحيني بهذاك ال j'aime اللي طلعي لي به ال moral، طلعي لي به la vidéo، طلعي لي به قناتي، والاشتراك اللي ماهيش مشتركة معنا. نقول لكم كامل اهلا وسهلا ومرحبا بكم عند اختكم ام نذير وامين. تشرفوني وتنوروني الدار داركم وانا ضيفه عندكم. بعد اللي هنا عقدت لي الكريمة ديالي، نجوز ندير لها باطا، يعني crème dessert تاع الشوكولا خياتي، ونخلطها هكذايا باش تولي لنا الله الله lisse، ونفرغها في les verrines ديالي. اي les verrines عندك ديري فيهم هكذايا. كما قال جايت او جاينا رمضان، سيدنا رمضان او على ابواب، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. يعني هادو الوصفات، هادو التحليات، كما قال يتلفونا في رمضان نولوا نحوسوا عليهم هكذايا. تخبوا الوصفة كما قال ونديروها ان شاء الله، كما قال نديروها هكذايا في سيدنا رمضان ولا هكايا في ساير الايام هكذايا لوليداتنا في السهرة، كما قال يحلوا بها فوامتيهم كما نقولوا. ومن جهة واحدة اخرى، واش عندنا في الطبقة الثانيه؟ درنا هذيك الطبقة الاولى خلوها تبرد ونجوزوا للطبقة الثانيه. عندنا نص ريتله تاع الحليب، يعني في هذه الوصفة كامل فيها شكيوره تاع الحليب. عندنا نص ريتله تاع الحليب، عندنا paquet flan vanille، عندنا زوج مغرفات la maïzena وربع مغرفات تاع السكر. كما درت يعني في ال choco ندير في ال vanille. قلت لكم ولا حبيتوا تنقصوا في الحلاوة يعني ديروا زوج مغارف. انا وليداتي يحبوا يعني الحلاوه، لذلك درت 4 مغرفات. هذه هي خياتي. وهنايا بعد لي تعقد لي الكريمة ديالي، نطفي لها الفرن ونجوز ندير لها pâte à flan caramel خياتي. في الاولى درنا crème dessert وفي هذه نديرو يعني flan caramel. تجي هذه التحلية بزاف بنينه خياتي هكذا، والله غير تجي هايلة وتجي منعشه وتجي تبرد على القلب، يعني ما شاء الله. اللي راهم صايمين وعلاش لا لا يديروها هكذايا في الليل، كما قال بعد الفطور هكذايا ياكلوها، حاجة حلوة يعني وبنينه ويعني وهايله بزاف، même في الذوق تاعها بنينه. يعني كما قال فيها زوج طبقات، يعني كما قلت تجي بزاف هايلة وبنينه. وهنايا بعد اللي نشفت لي هذيك الطبقة الاولى، نجوز نفرغ عليها الطبقة الثانية هكذايا كامل في les verrines ديالي. وانتم اي les verrines عندكم ديروا فيهم. يعني والتزيين زينتهم لكم كما قال بالشي اللي كان عندي. كانت عندي حبيبه تاع البنان، زينتهم هكذا بحبيبه تاع البنان من الفوق. وكاين اللي درت لكم على شكل شموع ثاني هكذايا، كما قال كفكرة اللي عنده زعما عيد ميلاد ولا كما نقولوا هكذايا تحبوا تفرحوا وليداتكم، ولا كما قال ديروا على شكل شمعة ثاني، كما قال خبوهم هكايا لسيدنا، كما قال في المولود، وعلاش لا لا، كما قال تزينوا بهم، يجي فاني الشكل تاعها هايل تاع الشمعة، يجي اروع مما يكون. هكذايا كامل زينت بحبيبه تاع البنان، قلت لكم قطعتها هكذايا وزينت بها les verrines ديالي. وانتم واش عندكم خياتي العزاز في دويرتكم زينوا بهم. عندكم كما قال كاوكاو effilé، عندكم كما قال هذيك sauce chocolat ولا sauce caramel ولا اللي كان متوفر في بيوتكم زينوا. انا هنايا درت حبيبه تاع كما نقولوا بنان كان عندي، كما قلت لكم شوية كاوكاو هكا من الفوق، وزينتهم ب la sauce caramel هكذايا باش يعطي تزيين، كما قال تزيين تاكل العين قبل الفم. هذه هي خياتي. وهنايا جيت ندير معاكم الشكل تاع الشمعه، التزيين تاع الشمعه. جيبوا اي bouchon عندكم ديروه في الوسط وذرذروا من الفوق شوكولا. انا كانت عندي شوكولا تاع الحليب، درت هكذايا من الفوق خياتي. وشنو؟ كما قال الكريمة ديالي كانت شوية دافيه هكذا حبوباتي. نتوما كما كي ديرونا باش نصور معاكم حنوناتي، نتوما كي ديروا خلوا الكريمة ديالكم تدفى شوية باش تسيبودريو هذيك الشوكولا باش تشد روحها هكذايا. ولا كي تجوا تقدموا كما قال لوليداتكم ولا لضيوفكم، ديروا هذه العملية باش تقعد لكم الشوكولا هكذاك. انا يكتن هكذايا صورت معكم، يعني كنت نصور معكم وكانت هذيك مازال ما نشفتش، هذيك الطبقة الثانية كانت مازال دافيه، لذلك كما نقولوا توسات شوية الشوكولا، بصح التزيين تاعها يجي بزاف شباب. شوفوا تاع الشموع تجي هايلة. وكان هذا هو la vidéo تاعنا لنهار اليوم خياتي العزاز. ما تنساونيش بال j'aime la vidéo، ربي يحفظكم ان شاء الله، تزهلكم الايام والاعوام، والاشتراك اللي ماهيش مشتركة معنا. نقول لكم كامل حنوناتي اهلا وسهلا ومرحبا بكم عند اختكم ام نذير وامين، الدار داركم وانا ضيفه عندكم. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.